دايما بنبسط بس نجي نعمل معك interview. يوبرني اللي خلقك، وانا بالاكثر. انا شامم ريحة زعرنة يا شباب. خبرني اليوم هيك ب set كتير شوي غريب، عم تصور مثل العادة هيك music video. ايه، عندي اليوم يعني حالة شوي غريبة بالموسيقى وبال video clip، يعني بتورجي جانب جديد مني إلى حد ما، فهي السبب المكان الذي يرثى له صراحة. الزلم اللي يريد العركة يقرب يمي لك جيبوا. طب خبرني شوي عن الغنية، شو بيتوقع الناس تسمع منك هالمرة؟ يعني أول شيء إنه أنا عم بحكي عن شيء كتير شرقي يلي هو الثأر، اللي هو أنا عم طبعا في هدف، ما له عبثي الموضوع، ما له للا شيء، في شيء معين أنا حابب أحكي، وهذا الشيء مالي طارحه من قبل بموسيقتي. كنت دايما عندي توجه عاطفي معين، هالمرة أنا عم بحكي عن شيء اجتماعي وطرحت هذا الشيء الاجتماعي بال video clip وأديت الحالة يعني. طب وشو وضع كلمات الأغنية هالمرة؟ مثل العادة كلماتي وألحاني، توزيع اليان دبس، إخراج جاد رحمة. هالمرة بالكلام واللحن حد كتير. دايما عم حاول بالموسيقى اللي جاي ورجي جوانب ما بينت، لأنه أنا ما بكتب وبلحن حالة معينة أو نوع معين، أنا أوسع من هيك فنيا وموسيقيا، وإن شاء الله مع الوقت والخبرة اللي جاي بقدر أطرحها لهي الجوانب الموسيقية كلياتها.